السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. ما شاء الله. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار. أحسنت يا شيخ، أحسنت. اللهم زد فزد. واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب بسم الله الرحمن سبحان الله. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير.
الله يا شيخ أحسنت ما شاء الله. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي اللهم زد فضل. क्या बात है. الذين يذكرون الذين يذكرون الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا سبحانك فقنا عذاب سبحانك فقنا عذاب ما شاء الله. क्या ही बात. سبحان الله. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب
سبحان الله سبحان الله بارك الله في عمرك. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. سبحانك فقنا عذاب ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من وما للظالمين من أنصار. سبحان الله. اللهم زد فضله. ما شاء الله. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من ما شاء الله ما شاء الله حسن الجزاء. وما للظالمين من أنصار. وما للظالمين من ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من وما للظالمين من أنصار. ما شاء الله ما شاء الله حسن الجزاء. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا ما شاء الله. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. بارك الله. ما شاء الله. ما شاء الله. سبحان الله. بارك الله في عمرك. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا سبحان الله. سبحان الله. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا. التكبير. رحمة إكرام. رحمة مصطفى. आप बात है आपकी माशाल्लाह. सही है और साथ रहती है सुभान अल्लाह الله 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 الله. مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. مناديا ينادي
ربنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. شابه شابه. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. إنك لا تخلف الميعاد. إنك لا تخلف الميعاد. لا والشمس
والقمر إذا والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والسماء وما بناها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. माशाअल्लाह इना अपनी हाजिरी पेश कर दी जिन्हें दा कुरान सुन के दिल ठरिया एक बार ठर ठर के बोलो सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह माशाअल्लाह। ये अल्लाह तो कोई सलामत रखे जरे आप बोलो इंतजामिया